عزوز سلام تانا تقبلوا نايزا يوتيوب channel تعزبتي كم يتصنحوا نزوان زدلنا يم زيناتات حيزلكم قريبا لخو نمكتالكم بخبر عدم كبرات تعزبتي بركز ولا حبريتاتات نابيتو مستصعنو اقدموا ملء سويد ما نوتيفيكيشن نخبصحكم زيناتات بوان نختكتاتلون نزا يوتيوب channel سبسكرايب بمقبار نايدول ملكت متواقع يترسعوم أمريكا أب نيجيريا حالة مدقعت كم زفتصمت بريزيدنت أمريكا دونالد ترامب أفليتلهم بريزيدنت دونالد ترامب أمريكا أب سمينا ومعراب نيجيريا أبلع الإسلام أو جلتات آيسن حالا قتال مدقعت كم زفتصمت قليتلهم ترامب أمريكا نتمدقعت زجمرت اللوك عند مخنيات تعطو جلة أبلع النصوحان بفلايكا كريستيان مدقعتي فتسمالو بزبليوم دونالد ترامب سراويت أمريكا حال إعلامهم زوقعو دبدابات كايدو خبل قليتلهم اتي أفريكا من تبهال زوعة أفريكا نزلو سرحيتات ما خلا إذا أمريكا دحيرو عبزوت ومجلس خام اتبح مسابزوبام سوكوتو زتفتم مدقعتي بموهاد أمريكان نيجيريان كم زتفتم قليت يركبالهم مصر قدات وزا نيجيريا يوسف ميتاما تجار نمعخناتين أبزها بقال اتلفنتاو سرحيت نتوم قبر شبراوين زعلم كم زنبرن نزوغن هايمانوت بفولين مدقع كم زيكون قليت لهم اتمنيستر اتمدقعتي بسبب مزكلتين هاجرات أمريكا نيجيريان زتوسن مخانو بمحبار بزعبات وساخ مدقعتات كل ديو أبز بقلقن توساخ ملسك بايدلين ترامب بزعباتي بحاموس زتفتم مدقعتي أبتبع لزون نوتروز زتسمي محبراو ميديا أبزلت طفت صحف أبوان مريحنتي هاجرنا زخونا أخرار إسلاما وقبر شبرام كسسن آي كتفك دنيا إلو منبارو يذكرم دونالد ترامب أب حدار سراويت أمريكا أبلعلتهم أب نيجيريا نزنك أساقسو إسلاماوان ملشاتات مدقعت مفتام كدالو ممرحيه بو منبارو يفلاتم ترامب أب تجيزيتي نينا آيس أب نيجيريا زفتم مدقعتي زو كسنير وكانت زي قلتم أقدم بيلو محبراو ميديا أب نيجيريا أبلعل كريستيان جاملاو هلكتي فتم على زبل مررتات بتوم يمانوان زخونا أمريكاوان كقاوح جميرو نيريوم إذا خمزيلون كالو تحف مكالخال أمريكا بيت هيكزم بحمو سنة أمريكا أب نيجيريا زفتم مدقعتها ملكيتو أبيكس أبزتقعد صحف بتمنجستي نيجيريا زرعي موهادن متحققازين أزيح قسمخان قليت لهم منجست نيجيريا زلوون أداد حرم غلاسكا رحوس لدات بمبال صحف دمديم لهم نتي أب نيجيريا زلو خونتا زكتات لقجلتات جن نتي أب نيجيريا أبلع الكريستيان أبلع الإسلام مدقعتن مقتلتن يفتسم على زبل زربا زراقور مرتوعا كم زي اليوم ناقلت وزركبوم أما خاري بريزيدنت نيجيريا بولاتينابو زخونا دانييل بوالا نت ترامب بحدار زتزاربوا ملكيتو نمعخنا زينا بزهابو قال اتي أبلع الجهاد وين زفتسم مدقعتي بحباريو مس أمريكا كفتسم زلو ويلو نيريوم دانييل أسعيبو نيجيريا أبلع لتهم قجلتات مدقعتن مفتسم كاب أمريكا زقبر لحاجزات حقو فايلا كم تقبلوا بمحبار ازم سلالة نيجيريا زتصارر كم زي كونه يسمير لهم اتهم جهاد وين قجلتات نزخونا هايمانوت بفل علامة كم زي قبرو بمقلاسكا تصارخوا له حزبي نيجيريا بمبالي قليتوهم بريزيدنت فيلا تينابون أب نيجيريا هايمانوتهم مكال كم زي اللي بمقلاس اتي أب نيجيريا قاتي مزولت اتتاو بدهم نقول حزبتات امنتات نزتصلو كم زخونا يحبيروم دونالد ترامب كنا اتي أب نيجيريا زولت اقم أبلع لهذا هايمانوت كريستنا زنتصار كم زخونا بمحبار الشحات بزي زخونا مرتوعو تقتيلهم بمبال أب نيجيريا أبلع لكريستيان علامة زقبر ترقاقم مدقعتات كم زتفتسم يزمقوت ترامب أبلع لتناي امنت ناصنت زيبلن أب قجت ركبا هاجرات قادا كم زقبر مسحبرم بريزيدنت فولاتينابو هاجرو نخلو امنتات نمكل خال مس أمريكان محبر السبع عالمن بنتفت كسر عدلوت مخانون حبيرو نيريم أب نيجيريا كم بوك حرام أي سنزا مسلو جهادا وين عتقات أبز حلف 10 عامتات أب سبينا ومبرق نيجيريا ترقاقم مدقعتات بمفتسام شحات قتيلو مالوم اتهم زبزحو زتقتلو تختلتي امنت اسلمنا بمخانكا أب عالم زلو بوليتيكا وقجتات بمصنع صبصابات زغرب أكلد تسمي قجل حبير لهم أما خلاي زواتات نيجيريا أمانقوم تختلت اسلمنا زخونو قواستون كريستيان زخونو حارستوتن ماين مريتن زبقسو قصال قجتات كم زرأي نقارم قجلتات تطبقت سواو مسلاتون اتي أب نيجيريا بجهادوان زقجلتات زفتسم مدقعتات بفلوت نخريستيان علامة زقابريو أب زبلنت بمرتوعو كم زلوين زقلتوم أمريكا بزحلف سمونون أب سوريا أبلع العتقات آيس كبي دبداب كم زفتسمت قليصا من باراز كريم نتي أب سوريا زتفتسم مدقعتا ملكيتوم ما خلا إذا أمريكا بزوتو مقلتي بنفر توقع بهليكوبترات بخبرت برتن عملا سوريا أبلع لي 7 علامات عوت مدقعت كم زتفتسم بمحبار أبت مدقعتي كابير دانو زتبقسا نفر توقعون كم زتساتف حبير لهم
بخالي زينا بمسغغار سبات خصص إرتراو خيدان زكارياس نام نيزرلاند تمحلاليفو كمز توهابة تحبيرو بمسغغار دك سبات خصص إرتراو خيدان زكارياس اب نيزرلاند ناب فردي نخقرب بربع كاب حبرات إمارات عرب نام نيزرلاند تمحلاليفو كمز توهابة عقنات زينا قالحين اللوان اتي ود 40 حدن عامت إرتراوي كيدان زكارياس هابتا مريم اب كتشحن 20 حدن اب إثيوبيا كاب بيت فردي كابزها دمات حيزوم بدرجة عالم شمو اب زرزر تدليت سبا سفيرو منبارو اخبرت حق نيزرلاندس اب زوصو مغلص حبيرو مالو كيدان زكارياس كاب حبرات امارات عرب نام نيزرلاندس بوتا دروان بوليس نيزرلاندس تغيدو كمز توسدون اتزوص زينا حبيرو يركبالو نسو اب نيزرلاندس بمسكار سبات چويا زمتام غونصن صتو عمصن زلن كالوتن كستات مسريت وزلو القسم مخاني فلتم نسو خصو مستدرو اب زحلف ورحي اتحيزو اب نيزرلاندس غداي ببيت فرد زر زلو بوليد زفلت تولد غويتوم زتحازيوم اخبرت حقي نيزرلاندس نتولد غويتوم كساب 20 عامت كاسر يوم نمرتعو تات اسن يوم زحاتو زلوم طبقات تولد غويتوم كيدان زكارياس كمسكرنا بفرد قرب بتدغاغامي كحاتو مصنحمون زفلتيوم اتي اب نيزرلاندس نغداي تولد غويتوم زكاتات زلو بيت فردين اتمسل حدا كابتوم زعابيو مسمس غغرق سبات زتحازو غدات مخانم يزغلصم تولد غويتوم كساب حجي نسو تقندي تدلاي سب كم زي كونم بزتغاغي مننت ابزي وعلى غداي اتي كم زلون يزمغوتم تولد اكتش 20 كتن كابيتي بيان بريزرلاند استمحلاليف كم زتوها بزرس عيكونن اتلكع كم تولد غويتوم تمساسل خصستات زلو كيدان زكارياس هابتا مريم اكتش 20 حدن ابيتي بيا كما اخل مغبايا مسادم اكتش 20 سستنيو بحبرات امارات عرب بزمر راحفولي هادن اب سودان تتحيزوم اب نيزرلاندس قدام 27 تحساس ابيت فرد قرب كا تصبيت تغيرو يركبالهم اخبرت حق اتا غراب زوصو مغلصي ازوم كلته ارتراوያን تولد غويتومن كيدان زكارياس هابتا مريمن بحبار كوينوم بمسرح بقندو كاب ارتراوያን سدتኛታት بمزمات ازي بزح سلديوم اقعبيتوم اتي ابلع سدتኛታት زفصم زنبره غفعي صتو عمصن مسقاين مسرطاين اب ليبيا يتفصيمو اتسلخا اتوم ابزي اب نيزرلاند سنبرو سدرام غداتيوم زخفلو نيروم كبلو يغلصوم كيدان زكارياس هابتا مريم اب ኢትዮጵያ ከማኸል መገባያ ምሳደመ ንሱ ኣብዘይ ነበሩ ለመገባያ በትምሲ ስግረ ዶብ ዝታሳሰር ዝፈጸመ ገበን ሕልፈት ከሰሪው ቤት ፍርድ ኢትዮጵያ ወሲኑሉ ነይሩ ሊቢያ ሓንቲ ካብ ቀንድ ናይቶም ካብ አፍሪካ ናብ ኤሮፓ ካቱ ዝደሊ ስደተኛታት ከመሰጋገሪት ዝጥቀሙላ ሃገር ሙኻና ይፍለጥም ብፍላይ እትን ነዊዕ ዓመታት ነታ ሃገር ዝመርሓ ሙዓመር ጋዳፊ ኣብ 2011 ካብ ስልጣኑ ተዓሊ ምስተቀትለ እታ ሃገርቲያ ዝኸፈ ኣብ ልዕሊ ስደተኛታት ግፍዕታት ዝፍጸመላ ሃገር ኮይና ትርከብ እታ بمريت مسقبتي سودان تشاد نيجرن الجيريان تونسيان اتداوب ليبيا قند ماخل نايتوم زي حغاوان اسغاغر تدق سبات كوينم عبيت وتادريوان حلفتي كيترفو مستوم اسغاغرتي لفنت بمفتار نتسقاي سدتنياتات امغداد قد كم زلوم يوم بزحات غلصوم بخالي زينا حنتي وازي مازتبهالت معخل زينا اتي ابدوبات كبابيتات ايثيوبيان ايرتران زتقدب باطيرا ايرترام مست حالا لخنقد بزت اساسر نابكالوت كتماتات تግራይ بسفيحو تزرغي يركب كتبل كاب نبرتن كاب نقد زتوافر والكسباتن اكيبه زبلت حبريتا زرغي حلام من ايرتران اقفا كاب قربا وان دحر كساب كتماتات عدغراتن عدوان يزرغح كم زلوم نبرت تخبابي حبيرو من زبلت تا معخن نقفا كاب كتماتات تግራይ كزرغح زغبرو ابدباو كتماتاتن وسنات توساتن تحصر زنبر نقدي كونتروباندي معباي شعبي لالام اب نقد زنتفو نبرتي دوب ايرتران تግራይን مستخفته اتناي نقد سراحتي مسعابين ابيدان اشتو نغادو زنبر نقفام ابيد بزحات بتيح مهلاو اتا معخن غليص علام مسفعفا نقفا بقله ملكعو مسحل صرات اب تግራይ زلو بر مخانو دما كيلاتات بانكي غلصوم بانكኛታት بسنكتي اب تግራይ زلو سغاص اتتام بزحات سبات ካብ بنكታት ጥረ ገንዘብ አውጥዮም ኣብ ገዛ ክጽንሑ ከም ዝጀመሩን እዚ ድማ ሕጽረት ብር ከጋጥም ከም ዝገበረን እቶም ባንከኛታት የረዱም ኣብቲ ኣብዶባው ከባቢታት ዘሎ ንግዲ በብእዋኑ ይዓብ ከም ዘሎን ሓደስቲ ነጋዶ እንደላሎን ካብ ክልቲ ወገን ዝመጹ ኣሰጋገርትን አቡ ከም ዝሳተፉ እታ ማዕኸን ካብ ነበርቲ ከም ዝሰምዐት ሓቢራላም እታ ማዕኸን ከም ዝበለቶ እተን ብሰፊሑ ንግዲ ዶባት ዝካየደለን ከተማታት ባድመ ራማ ዛላምበሳ ምዃነን ትሕብር ኣብዶባት ዝተዋፈሩ ሓይልታት ጸጥታ ኤርትራ ትግራይን ነዚ ምንቅስቃስ ከም ዘይክልክልዎን እታ ማዕኸን ሓቢራላም
ናብትናይ ሞዳታ ዜና ምስ ንሰግር ብጥሜት ንዝተሃስዩ ሰባት ርዳእታ ካብ ዘይሕጋዊ ክብል ብልጽግና ገሊጹ ሕወሓት ንፖለቲካውን ናይ ዓለም ለኻዊ ማሕበረሰብ ኣቓልቦ ንምርካብን ዓሊሙ ዘካይዶ ዘሎ ክብል እውን በዓል ስልጣን ብልጽግና ተዛሪቦም ኣለዉ ኣብዚ ቅና ኣብ ክልል ትግራይ ዝተረኣየ ጥሜት ብዝምልከት ሕቶታት ዝቐረበሉ መንግስቲ ብልጽግና ናብ ጋዜጠኛታት ሕቶ ብሓደ በዓል ስልጣን ኣቢሉ መልሲ ይብሉ ኣሎም ዝጠመዩ ኣካላት ንምርዳእ ዝፈተኑ ዘይሕጋውያን ክሕተት እዮም ክብሉ እውን ሽፈራው ተኽለማርያም ዝተባሃሉ በዓል ስልጣን ብልጽግና ተዛሪቦም ኣለዉ ናይ ሰባት ጥሜት ምቅላዕ ፖለቲካዊ አጀንዳ ኢሎም ኣለዉ ነዚ ተሓታት ዝገበርዎ ድማ ሕወሓት ኮይኑ ይርከባሎም ሕወሓት ህዝቢ ብምጥማይ ናይ ፖለቲካ መሳርሒ ምውዓል ተግባራቱ የራሎ ክብሉ ከሲሶም ኣለዉ ሕወሓት ነዚ ዝገበረሉ ምክንያት ኣብ ክልል ትግራይ ኣብ መዕቆቢ ቦታታት ንዝርከቡ ወገናት ዝቐርብ ሰብኣዊ ደገፍ ብምምዛዕ ድራማን ፕሮፓጋንዳን ንምግዋሕን ስለ ዝደሊ ክብሉ ተሰሚዖም ኣለዉ ካብዚ ብዝሓለፈ ግና ንሕና ርዳእታ ብኣገባብ ነብፅሕ ኣለና ክብሉ እቶም በዓል ስልጣት ብልጽግና ገሊጾም ኣለዉ እምበርከስ ክቡራት ተዓዘብቲ ነዚ እዋን ዘደለናይ ሓበሬታ ነዚ መስል ነይሩ ብኻሊእ ዜና እስካዕ ንረኸብ ሰላም